Sac au dos ما تحطش فيه. كي شادها فيه كي شدها عاود ال freiner ما. مليحة هذه اللي شافوها. بالي عيني راه محمرين. نشوف نشري. وين شعرك كامل من الكارو من ورا العامري ها؟ وينك يا يكمي؟ وين راك الدخان بزاف؟ كما 4 ل 5 تاع الصباح و3 في الطريق. واري اول مرة ما ديش يكمي. اولا خالي صاحبي شو تقول لنا؟ عطينا كلمة صاحبي. انا خالي بفيسا، انا fan تاع هذا، fan تاعه من بكري. صافي في ال vélo. لا، fan تاعه في كل شيء، والحمد لله ربي يوفقني باش نتلاقى معاه. وين تلاقينا؟ تلاقينا في la guitare سبيعات. كافي. ça fait 2 ans. عاود الحمد لله اليوم تلاقينا، رانا في واد الحلوف، طالعين واد الحلوف عند ال rond-point اللي ديال بني صاف تموشد، رانا في تموشد. سيد راه جاي من وهراني pédaler. ال matériel. ال matériel. ربي يوفقك خويا ويوفقنا كاع خويا. امين. وري ميموت هذه عمر الكاميرا. وري طيب لقيتو وين الخرجة تاع الامازون. شوية بابا روح من هنا. شوية بابا. محمد تفوت l'armée؟ هذه l'armée يا صايب يعطيك تاع العامل. Service national خدمتاش. عادل باسي على l'arrière. هذه normalement غير متطوعين يحفروها يسقموها يديروا في السكالي هنا ولا. يطبنا طبعا. لاباس très bien، باش نعاونكم فاش. هذاك. هذا وين؟ ود المفتاح تاع l'auto. هذا واري. هذه ثاني montée واري. هذه démontée ماشي ت monter يعني. وين ال monteur؟ وين عنده موهبة؟ هذه démontée. وين عنده موهبة يكمي الدخان من يعيا. وين احنا نعرفوا نشربوا الماء وين شحال قاعد. يقول لك نفروا لينا هاي. نقول واز ما تقولش واز. سلام. واحد قال له بنشروا عليه، قال له تهلا فيهم. قال له هما يتهلاو فيهم. هذا قال لي لا، قال لي يتهلا فيهم. شو قال لي يتهلا فينا ربي. خاف مني يتهلا فينا. نقول له يتهلا فينا، ما تهلينا فيه طاش شرينا عليه.